الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أيها الحضور الأكارم، لا يخفى عليكم أمور الحفلة، لأن الحفلات تعقد عادة، وأكثركم تشاركون فيها وتعرفون من قواعدها وضوابطها. ومن المعلوم لديكم أن عادة علمائنا وأسلافنا أنه لم يكن من حفلة إلا ينتخبون لها رئيسا ذا علم وعمل. وقد جرت العادة للحفلات استيفاء الرئيس لتبلغ الحفلة إلى الانتهاء بحسن الختام وبحسن وبهاء تحت رئاسته، وتختتم بحسن الختام تحت سيادته. فأنا أيضا سالكا على طريق أسلافنا وعلمائنا أقدم إليكم ويطمع النظر إلى الشيخ الجليل الفاضل العالم الكبير الأستاذ والشيخ الحديث بجامعة آسام دار الحديث جينغر، الشيخ محمد إسحاق حفظه الله تعالى. وأخيرا أرجو تأييده من رفيقي وصديقي وحبيبي بل حبيب إلى قلبي حبيب حبيبي، كما قال المتنبي، الأستاذ الشيخ محمد عمران محمد الأمين حفظه الله تعالى، فليتقدم مشكورا. وبه نستعين. وبعد، الاسم الكريم الذي قد قدم الساعة رئاسة لهذا البرنامج هو بها جدير بدون الشك، فأنا أؤيد هذا الاقتراح مني وممن حضر من الأفاضل. मेरे नाम के लिए सदारत के वास्ते पेश किया गया है मेरे नाम को, और मैं इसे कबूल करता हूँ। और प्रोग्राम चलाने के जो जिम्मेदार हैं उसको मैं इजाज़त देता हूँ कि हुस्न खूबी के साथ आखिरी प्रोग्राम तक आप चलाते रहें। अल्लाह ताला हुस्न खूबी के साथ इस प्रोग्राम को मुकम्मल करने की तौफीक अता फरमाए। मुफ्ती शमीम साहब, उस्ताद हदीस जाम